والبلديه ديالهم والجهه ديالهم والمجلس الاقليمي ديالهم وجايبين حنا من الاخبار الناس ديال الطنطاويه ما عندنا جايبين اخبار نهائيا ابدا. علاه؟ لانه ما كيعرفوا داكشي اللي يحكوا. جاو المشاريع الناس اللي ما استفادت منها، الشباب اللي ما استفاد منها، عندنا المؤهلين وعندنا الناس اللي لاباس عليها وعندنا الحاصلين على الدبلومات السنين والحاصلين على الشهادات العليا وما وصلش. هذه مسائل ما عارفه الجود وعارفه الصفر وعارفه الشباب كاع الشباب واعي بهذه المسائل. جات التنميه البشريه كذلك، جاو الكارطيات كذلك. اللي جا حنا غايبين عنه ما محسوب علينا ذاك الرصيين وانتم كاع يا المخيم والله لا. المهم الله يسهل عليكم والله يرفعكم في التواصل. نصلوا المسائل المنهجيه راه ديما منين جا هذا الوالي فعلا فرحنا منين داروا اللوائح وعطاو القطط ديال التناوب وعطاو كل المقاطعه عطاوها شويه وعادوا كيرشوها حتى شويه بحال المقاطعه الثانيه حينا. ولكن السيناريو تعاود ملي ذاك السيناريو اللي كنا كنشكو منه خايفين تعاود ملي في نفس القضيه. ها هو راه كثير عندنا زياده الخضر. ولكن الحمد لله المهم ان الناس الى وقفت مع مسائلها راه يجيها ما ضاع حق وراءهم وطالب. لا تكلم لا نقطة اللي دي من واحد ساعة نقد مستوى 10 كل ساعة نقد مستوى 10 ما هذا تحد عدلنيش لكن يكبر خبزتي وكل استاخ. ياك سمعت احنا تقدمنا في المظاهرات حبسنا 100 مرة و50 مرة و200 مرة ونقدموا مجموعة يقولوا احنا نقدموهم بعد نشيخوهم. ياك سمعت غير من شيخهم يكبر خبزهم ياكلهم يستاخروا النورمال. من 91 احنا في المظاهرات من 91 احنا نطالبوا ما مكطيات لينا احنا موطرين من 91 كارين المحل وكارين من الخدامين دخلوا المونه. ياك سمعت ما مكطيات ولا قلتي ينقى هذا المواطرين هذا ما قط ايكم فات جابونا من ذو كامل مشاو. ها كم واش هذه حق اخوتي والله ما هي حق احنا من 91 وهما ديما يقولوا كل ساعه كل نوبه تكون مجموعه وتقول احنا رانا لا رافدين الراس رانا احنا لا نمشوا نبان غير نمشوا ما يبانوا لا كبر خبز